ندوزو دابا لا ديفينيسيون جديده اللي هي لا فيتاس دو فاز. دونك شنو هي لا فيتاس دو فاز؟ هي لا فيتاس دو بروباغاسيون ديال لي بلون ايكويفاز دو لوند بروغريسيف اولا لا فيتاس دو بروباغاسيون دو شاك اوند بلان اللي كتكومبوزي هذاك لو باكي دوند. دونك كنعرفو بان هنا كما كتلاحظوا هي لا فيتاس دو بلون ايكويفاز. دونك الا كانت ايكوي كتعني عندهم لو ميم فاز، يعني في الي كونستون. دونك الا درت هنا ديت في الطيح est égal à 0. دونك هنا يمكن لك تخرج ديت اكس على تي تي اللي هي اوميغا على ك. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال لا فيتاس دو فاز. une comparaison de la célérité des ondes électromagnétiques كنعرفوا بان سي est égal à lambda nu، ولا كانت دو ماتيير غادي تكون هي لامدا في، يعني تقريبا عندهم نفس ليكسبرسيون. غير هنايا لا فيتاس ديال لا لوميير غادي تكون هي سي، وهنايا في دو فاز هي لامدا فوا نو. اوكي. لا فيتاس دو جروب هي لا فيتاس de propagation du maximum central du paquet d'ondes. Elle est définie par la relation d oméga à la tête k. تقريبا نفس la relation هنايا d oméga à la tête k. Cas d'une particule libre, donc يمكن لك تكتب هنا d oméga à la tête k، يمكن لك تردها en fonction de p. donc كتلقى بان la vitesse du groupe هي p sur m هي la vitesse ديال la particule. Ces résultats sont en général la vitesse du groupe est égale à la vitesse de la particule. غادي نحاول نبينوها في التي دي. دونك هنا غير باش نشرح لكم هاد لا فيتاس دو فاز وتفهموها مزيان. دونك غنرجع عاوتاني واحد الفيديو في يوتيوب. دونك لا فيتاس دو فاز كما كتشوفوا هنايا هي هاد اللي اولا لا فيتاس دو جروب هي هاد اللعيبه اللي بالحمر. اوكي. دونك هنا كيبان لكم الا درتها هنا كيبان لكم بان واحد اللعيبه الخضراء اللي كونستونط. دونك هنا اعتبرت بان لا فيتاس دو جروب تيكال زيرو، يعني ما كتفارياش. وهاد اللعيبه اللي بالحمر هي لا فيتاس دو فاز، هي اللي كتحرك. ها هو يديرها بالحمر هي هادي اللي غاديه. دونك هادي عندها اون فيتاس دو جروب. اوكي. دونك غادي نشوفو دابا هي تحركت دابا هاد اللعيبه الخضراء. دونك كيبان لك هنا هاد الباكي دونك كامل كيتحرك، مي لا فيتاس ديال الفاز ما كتحركش، يعني راه فيكس. دونك هنايا كيبان لك بان اللعيبه الخضراء هي اللي كتحرك. هي الا حركتهم بجوج دونك هنا كيبان لك لو باكي كامل كيتحرك لدروات، وحتى لون حتى هي كتحرك، يعني اللعيبه الحمراء حتى هي كتحرك. دونك هنا بجوجهم ils sont non nuls. يمكن لي بيان سور نعتبر لو سونس انفيرس، يعني نحرك الخضر في الجهه الكوش والحمر للجهه الدروات كما كتشوفوا هنايا. دونك ها هو. دونك هنايا مازال نفس المثال. دونك نحاول نشوفوا ليكزومبل الثاني. دونك هنا كيبان لكم بان العكس، يعني هاد اللعيبه اللي هنايا بالحمر غاديه في لاغوش، والخضراء ولا الباكي دوند كامل، هذا الباكي دوند كامل غادي كيتحرك في اليمين. اوكي. دونك هذا يمكن لي هنا بجوج كيتحركوا في نفس لو سونس، يعني كيبان لك هنا لوند هاد اللعيبه بالحمر كتحرك في هذا الاتجاه والخضراء تبعها. دونك هذه هي لا فيتاس دو فاس و لا فيتاس ديال لو جروب. دونك نكملوا نديرو كومباريزون. دونك هنايا كما شفتوا هذه هي لا فيتاس دو جروب، هي هاد اللعيبه اللي كتحرك هنايا. دونك هذه هي لا فيتاس دو فاز، هي هنايا في التمثيل هذا هي هذه. مي في الفيديو كيبان لك بان شي حاجه كتحرك، يعني الجروب كامل كيتحرك. علاش سمينا لا فيتاس دو جروب؟ يعني هادشي كامل كيتحرك. يمكن لي نقولوا بان هو الديبلاسمون ديال الماكسيموم، يعني الا اعتبرت هذا كامل اوند بوحده، هاد الديبلاسمون ديال هاد الماكسيموم ديالها هو لا فيتاس دو جروب. ولا فيتاس دو فاز هو ديك اللعيبه بالحمر اللي شفتوها غاديه كتبوجي، يعني هي اللي كتعبر ليا على الموفمون ديال هاد لي بيك هذا. اوكي. دونك غادي نحاولوا نشوفوا العلاقه ما بين لا فيتاس دو جروب ولا فيتاس دو فاز. غادي نحاول نديمونطريو بان لا فيتاس دو جروب ولا فيتاس دو فاز ايكال سي او كاري. دونك نتلاقى في فيديو جاي.